اذا لبسناها وحسسنا حالنا انه نحن محميين، وهو بالعكس نحن ابدا مش محميين. وهيدي التجربة لاحظتوا كل ما نفخت على القداحه عم تطفي، يعني بسهولة باي هواء عم يمرق عم تطفي. يعني الشخص يلي عم بياخذ الهواء من برا عم بفوت لعنده، والشخص اللي اذا كان مريض عم بيطلع المرض من عنده للناس الثانيين. رح فرجيكم الكمامة الثانية يلي هي ممكن تحمي. هاي الكمامة يلي منيحة واصليه وفيها 3 طبقات، وهلا انا رح قص وحده وفرجيكم قديش فيها طبقات وقديش درجه الحماية اللي بتحميها. لاحظتوا ما عم تطفي، حتى ضغطت اكثر من الاول، اكثر من اول مرة وما كانت تطفي. هيدي الكمامة اللي ممكن تحمينا، ورح فرجيكم هيدي الكمامة من شو مؤلفه. انا حقيقة جبت كمامه وقصيتها. هيدي اول طبقه الزرقاء، وهاي الطبقة الثانية اللي بالنص اللي هي الفلتر، وهيدي الطبقة الثالثة اللي بتكون من الداخل. مشان هيك نحن بنسميها هيدي اسمها 3 ply، يعني 3 طبقات، كل وحده بتقطع شيء منهم. انا بتمنى على اهلنا وناسنا هيدا الفيديو يعمموه على اهلهم وناسهم وحبايبهم وكبار الكبار بالعمر اللي عندهم واولادهم، لحتى يوعوا شوفوا شو عم بيصير بهالبلد بغض النظر.